السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة شين ملاك وقناة ديالي الاحتياطيات ديالي تانية فاتش تيفي. قبل ما نبدا هذا الفيديو نتمنى ما تبخلوش عليه بالاشتراكات ديالكم باللايك والجرس باش يوصلكم اي فيديو درت يوصلكم، وشكرا على التعاليق ديالكم البناءة اللي كتخليوها لي وكتشجعوني بها دائما. عن جديد، بلجيكا في وضعية هذا الوباء. تقرير اليوم: أحدث تطورات ومستجدات كورونا في بلجيكا. كما جرت العادة منذ بداية وباء كورونا في بلجيكا، يقدم لكم أحدث تطورات ومستجدات الوباء في بلادنا نقلا عن السلطات الصحية البلجيكية اليوم. ووفقا لأحدث الأرقام الصادرة عن معهد الصحة العامة، صباح الأحد سجلت بلجيكا في المتوسط 11891 إصابة جديدة بفيروس كورونا يوميا بين 15 و 21 أكتوبر، بزيادة 50% عن الأسبوع السابق. وأصيب ما مجموعه 30,409 شخص بفيروس منذ بداية الوباء في بلجيكا. الوضع في المستشفيات: بلغ معدل دخول المستشفيات بسبب كوفيد-19 مع معدل 433 حالة يوميا، بزيادة قدرها 85% حاليا. يوجد 4,401 شخصا في المستشفى بسبب كورونا، بزيادة قدرها 8%، بما في ذلك 708 في العناية المركزة زائد 12%. الوفيات بكوفيد في بلجيكا: منذ بداية الوباء في بلادنا توفي ما مجموعه 10,737 شخص بكوفيد، في حين كان المتوسط بين 15 و 21 أكتوبر 39,1 حالة وفاة في اليوم. Certaines communes prennent également des mesures propres. La bourgmestre de Moucron a par exemple pris un arrêté pour fermer toutes les écoles de la commune dès lundi, en cause évidemment la situation sanitaire. Je vous propose d'écouter la bourgmestre Brigitte Aubert. Nous avons pris la mesure ce matin de fermer toutes les écoles sur notre territoire, tout raison confondu, sauf notre école d'infirmiers. La situation aujourd'hui est vraiment catastrophique à Moucron, et c'est en collaboration avec nos directions d'école et tous les représentants en promotion de la santé et PMS et l'équipe de crise que nous avons en collaboration décidé de fermer toutes ces écoles sur notre territoire. Notre hôpital commence à être saturés. Ils sont passés aujourd'hui en phase 2B. Il n'y a plus rien après, comme disaient les spécialistes. Il n'y a pas d'autre solution. Donc nous sommes déjà au maximum de ce stade. Donc c'est vraiment une situation catastrophique. جامعة لوفن البلجيكية تطور اختبار سريع لفيروس كورونا. أعلن كل من مركز الأبحاث التكنولوجية ومستشفى جامعة لوفن عن أنهما يعملان على تطوير اختبار فيروس كورونا بناء على هواء الزفير الذي من شأنه أن يحقق نتيجة في غضون 5 دقائق، حسب ما أعلنت وزيرة الابتكار الفلامنكي هيلدا. وقالت يوم الخميس إن الهدف هو الحصول على نموذج أولي جاهز للاستخدام في الصيف 2021. وذكرت الوزيرة أن عيب اختبار PCR هو أكثر شيوعا هو أنه يجب إجراؤه بواسطة طاقم تمريض مؤهل وتصل النتيجة بعد عدة أيام. تعتبر اختبارات المستضدات المعروفة أيضا باسم الاختبارات السريعة أقل موثوقية بسبب تعقيدها. أخيرا، يمكن الاختبارات المصلية المستندة إلى عينة الدم فحص إنتاج الجسم المضاد للمريض فقط. ومن المفترض أن يؤكد الحل الذي تم تطويره في لوفن في أقل من 5 دقائق ما إذا كان الشخص حاملا لفيروس وما إذا كان أكثر أو أقل عرضة لنقله. وقال بيتر كبير المسؤولين التنفيذيين للأبحاث التكنولوجية في
من المهم أيضا أن يسهل الوصول إلى الحل الذي نقدمه، فهو يستخدم جزئيا الفيروس في الجزيئات المائية المجهرية الموجودة في الهواء الزفير بكل شيء. أظهرت الأبحاث أن هذه الجسيمات هي طريق رئيسي لانتقال الفيروس. وأضاف: إذا كان الاختبار الذي نطوره يعطي نتائج جيدة، فإن اختبار قابلية انتقال الفيروس كوفيد سيكون أسهل بكثير وأسهل وعلى نطاق أوسع. ويتطلع المركز أيضا إلى المستقبل، حيث يرغب في أن يكون الاختبار قادرا على الاستجابة بسرعة ومرونة لانتشار الفيروسات والجراثيم الأخرى التي تنتشر عبر جزيئات الزفير مثل الإنفلونزا والسل. وقد أعلنت الوزيرة عن دم للمشروع يقدم ب2 مليون يورو. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي هنايا في الجامعه ديال لوفن، يعني راهم يديروا اختبار يعني سريع لفيروس كورونا باش يعرفوا في الساعه الواحد باللي واش راه مصاب ولا ما راهش مصاب. لان في الاول كان يعني قال لك خص داك الاختبار اللي كيديروا لك خص يكون واحد اللي مجهد فيه باش يدير لك اختبار باش يعرفوا واش فيك كورونا ولا ما فيكش كورونا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة شين ملاك القناة ديالي الاحتياطية فاتي تيفي. قبل ما نبدا هاد الفيديو نتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم باللايك والجرس باش يوصلكم اي فيديو درت يوصلكم، وشكرا على التعليق ديالكم البناءة اللي كتخليوها لي دائما. كوفيد 19 في بروكسل، تمديد حظر التجول واغلاق تام لقطاع الثقافة والرياضة. أعلنت حكومة إقليم بروكسل اليوم السبت عن مجموعة واسعة من الإجراءات الصارمة التي تهدف إلى إبطال أو عكس اتجاه ارتفاع حالات الإصابة بفيروس كوفيد 19 في العاصمة، ووفقا لما أعلنه الرئيس الوزراء رودي. وكان من المتوقع أن يحضر مركز أزمات بروكسل المكون من ممثلين عن الحكومة الإقليمية بالإضافة إلى 19 بلدية حد إقليم والونيا الذي أعلن بالأمس عن عدة إجراءات تتجاوز تلك التي أعلنتها اللجنة الاستشارية الأسبوع الماضي وهذا، والتي تغطي البلد كله في هذه الحالة. ذهبت بروكسل إلى أبعد مما اختارته والونيا، فلم تتطابق بروكسل مع تمديد والونيا لحظر التجول من منتصف الليل وحتى 5 صباحا، ولكن من 10 مساء وحتى 6 صباحا. غير أن قائمة بروكسل للتدابير السارية من يوم الاثنين حتى 19 نوفمبر لا تزال مستمرة. استعادة الالتزام بارتداء القناع في جميع الأوقات وفي جميع أنحاء المنطقة. يجب أن يكون العمل عن بعد إلزاميا حيثما كان ذلك ممكنا، وسيطلب من المفتشين الفيدراليين زيادة عمليات التفتيش للتأكد من تطبيق الإجراء. إغلاق جميع الأماكن الثقافية بما في ذلك المتاحف والمعارض والمسارح ودور السينما. إغلاق جميع المرافق الرياضية بما في ذلك الصالات الرياضية وملاعب التنس وحمامات السباحة. الأمر نفسه ينطبق على أماكن القمار، محلات المراهنات والكازينوهات والأورقة. يتم تعليق المسابقات الرياضية للهواة، ولكن يمكن للأطفال دون سن 12 عام للمشاركة في التدريب برفقة شخص بالغ يجب أن يحضرهم إلى الحدث. في نفس الوقت يتم إلغاء جميع الرحلات المدرسية بما في ذلك الرحلات التي تتم في الهواء الطلق. يجب إغلاق جميع المحلات التجارية في موعد أقصاه الساعة 8 ليلا، باستثناء المطاعم الوجبات الجاهزة والتي قد تظل مفتوحة حتى الساعة 10 ليلا، على الرغم من أن الموظفين والعملاء يجب أن يكونوا على دراية بحظر التجول. يجب على الأشخاص التسوق بمفردهم مع استثنائيين فقط ما لم يمكنوا برفقة قاصر يقل عن عمر
12 العام أو إذا كان برفقة شخص يحتاج إلى المساعدة. كما دعا فيرفورت العائلات إلى دعم التنظيم ومجموعات من الباب إلى الباب في عيد الهالوين الذي يصادف يوم السبت المقبل، حتى لو حدث ذلك قبل بدء حظر التجول. رحب عالم الأوبئة بالتدابير، مشيرا إلى 2 على وجه الخصوص سيكون لهما تأثير مفيد على مسار الوباء. وقال إن تمديد العمل عن بعد لن يقلل فقط من تأثير مكان العمل كموقع انتشار الفيروس، بل سيقلل أيضا من العبء على وسائل النقل العام. بالإضافة إلى ذلك قال كان حظر التجول خطوة إيجابية بالإضافة إلى إغلاق جميع المحلات التجارية في الساعة 10 مساء. ومن شأن حظر التجول عام اعتبارا من الساعة 10 مساء كذلك أن يقلل من احتمال إقامة حفلات سرية سواء في الأماكن العامة مثل الحدائق أو في المكان الخاص. وقال فيرفورت لقد تم اتخاذ الإجراءات التي تم اتخاذها اليوم باجتماع تام، وأضاف على كل فرد أن يحد من تحركاته واتصالاته قدر الإمكان. كما سنواصل التركيز على زيادة الوعي وتوجيه السكان. نشهد تباطؤ طفيفا في زيادة معدلات التلوث في المنطقة، لكن الوضع لا يزال خطيرا للغاية. من جانبه علق فيليب كلوز حزب بيسي عمدة مدينة بروكسل قائلا أن هذه أخبار سيئة للقطاعات الثقافية والرياضية. لا نريد أن نرى مدينتنا هكذا، لكن لا توجد طريقة أخرى. خوتي كما تشوفوا يعني هنايا راه بروكسل العمدة ديال بروكسل يحذرهم باللي داروا يعني التدابير اخرى صارمة كتر من اللي دارتو والونيا يعني باش يوقفوا من انتشار حد هذا المرض. كما بان لكم يعني الحالة صراحة ما زايدة وكتكتر والله يقدر علينا مقادير الخير والله ينجينا ويرفع علينا هذا الوباء يا ربي يا ربي. ترفع علينا هذا الوباء وتولي الحياة ديالنا الطبيعية بأكملها. يعني صراحة الحالة صعبة وما حدها تزيد وهي كتصعب يعني الصراحة مادام ما لقاوش يعني العلاج داك التلقيح راه صعيب مهم. Hier, c'est donc au tour de Bruxelles de durcir les mesures en vigueur. Couvre-feu à 22h, fermeture des infrastructures sportives, fermeture également du secteur culturel. On entendra les réactions des principaux concernés dans un instant. Mais d'abord, les nouvelles règles, c'est avec Elisabeth Grootars. Au vu de la hausse des contaminations en région bruxelloise, son ministre-président Rudy Verwoerd tire la sonnette d'alarme. La situation, elle est très grave. C'est pourquoi une série de mesures entre en application dès ce lundi 24 octobre. Le couvre-feu d'abord est étendu comme en Wallonie de 22h à 6h du matin. Les centres culturels, les théâtres, les cinémas mais aussi les musées seront fermés, tout comme les lieux récréatifs tels que les casinos, ainsi que les infrastructures sportives. D'ailleurs, toutes les compétitions sportives amateurs seront interdites dès lundi. Les plus de 12 ans ne pourront plus suivre d'entraînement ou de stage. Des mesures strictes mais nécessaires pour les autorités bruxelloises. La population doit comprendre qu'il faut limiter les contacts sociaux. Moi, je suis un petit peu effrayé ces derniers jours quand je vois encore le nombre de personnes qui circulent en voiture ou même dans les transports en commun, alors que normalement, il doit y avoir déjà une généralisation du télétravail, par exemple. Ça m'effraie. D'ailleurs, le télétravail devient obligatoire, tout comme le port du masque en rue. Les rassemblements de plus de 4 personnes y seront interdits. Dans les commerces, les courses se feront seules ou éventuellement accompagnées de mineurs. Des mesures applaudies aussi par la majorité des bourgmestres de la région bruxelloise, qui jugent trop légères celles qui ont été prises au niveau national. Moi, je ne comprends pas qu'on n'ait pas pris ces mesures bien avant et qu'aujourd'hui, on se trouve dans une situation où des régions doivent prendre des mesures qui auraient pu être prises par le fédéral. Voilà, on en est là, il faut les prendre. Je pense qu'à un moment donné, il y a le sens des responsabilités qui prime avant tout. Moi, j'ai un hôpital de ma commune qui m'a fait un mail de détresse jeudi, me disant on n'en peut plus, on est en point de rupture, on n'arrivera plus à assurer les soins si ça continue comme ça encore quelques jours. On a déjà fait appel à l'armée, donc il faut quand même se rendre compte que ou bien on prend des mesures sévères maintenant et on les respecte,
ou bien on repart vers un confinement et alors c'est l'aventure économique et sociale. Les maisons de repos se limitent toujours à 2 visiteurs différents tous les 15 jours. 15 personnes maximum pourront assister aux cérémonies funéraires. Quant au mariage, les conjoints ne pourront avoir que les témoins comme invités. Toute sortie, tout événement est donc réduit à son plus petit comité jusqu'au 19 novembre prochain. Vous l'avez assez répété, il y a des mesures différentes en Wallonie et à Bruxelles. Alors en fonction de là où vous habitez, quelles mesures vous concernent? Jennifer Istas, vous êtes là pour tout nous expliquer. Première différence d'une région à l'autre, elle concerne les commerces, sauf pour les enfants de moins de 12 ans. Regardez, en Wallonie, vous pourrez être à 2 ensemble dans un magasin. Par contre, à Bruxelles, vous devrez être seul. Pour les mariages ou les enterrements, en Wallonie, pour l'un ou l'autre, ce sera maximum 40 personnes. Par contre, à Bruxelles, ça se complique. À Bruxelles, pour les enterrements, maximum 15 personnes. Pour les mariages, ce sera maximum 5. Pour le sport, en Wallonie, entraînement à l'intérieur et compétition interdite, sauf pour les moins de 12 ans. À Bruxelles, fermeture de toutes les infrastructures sportives, compétition amateur complètement interdite. Les moins de 12 ans peuvent continuer à s'entraîner. En maison de repos, là aussi, une dernière différence. En Wallonie, regardez, un seul visiteur par résident et ce visiteur, il pourra changer après 15 jours seulement. Par contre, à Bruxelles, ce sera 2 visiteurs autorisés par résident et là, cela pourra changer avec l'accord de la maison de repos. Alors cela, ce sont pour les mesures qui sont relativement similaires à Bruxelles et en Wallonie. Il y a aussi des mesures qui ne valent que pour la région bruxelloise. Effectivement, et c'est le cas pour ce fameux retour du port du masque obligatoire à Bruxelles. À Bruxelles également, fermeture de tous les lieux culturels, fermeture aussi de tous les lieux récréatifs. Ça n'est pas le cas sur le reste du territoire. Merci. هام جدا، بلجيكا ستعود إلى التوقيت الشتوي هذه الليلة. ستعود بلجيكا إلى التوقيت الشتوي في هذه الليلة، مما يعني أنه في الساعة 3 صباحا سنعود عقارب الساعة إلى الوراء لتصبح الساعة 2 بمعنى آخر. سنتمكن من النوم 60 دقيقة أكثر صباح يوم الأحد، ولكن الظلام سيحل في وقت مبكر. ستنتقل بلجيكا مثل بقية بلدان أوروبا هذا الأحد إلى توقيت فصل الشتاء الذي يحدث كل عام في عطلة نهاية الأسبوع الأخيرة من شهر أكتوبر، وسيكون هذا صار المفعول حتى نهاية الأسبوع من مارس 2021. تذكير: بعد إجراء مشاورة عامة أوسط المفوضية الأوروبية في سبتمبر 2018 بإلغاء التغيير الموسمي للتوقيت بحلول عام 2019، ومع ذلك اعتبرت كل من الدول الأعضاء وبرلمان أن هذا الموعد النهائي قصير جدا، مما يؤجل انتهاء تغيير الوقت في الاتحاد الأوروبي حتى عام 2021، في حين يترك لكل دولة حرية خيار البقاء في الوقت الشتوي أو الوقت الصيفي. كما تشوفوا يعني هنايا هما بغاو يشوفوا يعني كل واحد واش تبغي. كاين اللي باغي يجلس في الوقت الصيفي كل واحد، ولا الوقت الشتوي. قال لهم يعني غادي من 2021 العام الجاي، في حين 21 يترك لكل دولة حرية الاختيار، يعني واش تدير فصل الشتاء ولا فصل الصيف. نتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى ما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم باللايك والجرس باش يوصلكم اي فيديو درت يوصلكم. وشكرا على التعليق ديالكم البناءه، ونتمنى تمشيو للقناه ديال الاحتياطيه فاتي تيفي. غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت باش تمشيو تزوروني فيها وتهجموا فيها وتدعموني وتشتركوا عندي وتبارطاجيوها باش تشجعوني فيها. يلا نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.